اتجاه المشهد السينمائي المغربي في الآونة الأخيرة نحو الجرأة الزائدة، يجد له مبررات من قبيل كسر الطابوهات، نقل الواقع، مبررات تقابلها موجة من الانتقادات وسخط شعبي حاد يثور كلما تم المساس بثوابته. فيلم الزينة اللي فيك لمخرجه نبيل عيوش، جرأة أم وقاحة؟ ونبيل حشوش، حنا راه مبغيناش نلونسيو بلادنا بالفساد بين الواقع المعاش اللي كتعيشوا المرأة المطلقة، كيفاش كتخرج وكتصارع على واحد الأولاد. الزين اللي فيك هو يسمى بالواقع المغربي، حنا ما كنقبلوش الواقع، حنا nous sommes des hypocrites. حنا ماشي في ميريكان لهاد الدرجة باش بنات دوك يعني كتقمصوا دوك الادوار، ما كيديروا اشهار الفساد، ماشي كيعالجوا المشكل، بالعكس كيديروا العكس ديال. انا تصدمت surtout، تصدمت في الفنان ديالنا ديدان، يعني الاعمال ديالو قبل كانت كتشرفنا وكتشرف المغاربة، دابا تصدمت انا ملي شفت الفنان ديالنا ديدان حط راسو في هذا الموقف، يعني والفنان ما عرفتش شنو سميتو اللي كان في وجه التراب، ما عرفتش مؤخرا، يعني ما تخيلش انهم غادي يحطوا راسهم في هذا الفيلم هذا. كنعتبر انا ماشي فيلم وما كيشرفنيش وما كيشرفش المغاربة كاملين والعائلات انهم يتفرجوا في هذا الفيلم. هو بلا ما نقول لنا هادشي حنا عارفينه وعايشينه وكنعرفوه مزيان. اما الفكرة باش انك تاخذ الحرية وابداع باش تعطينا هاد الصورة وتعطي الصورة ديال المغرب بالنسبة للعالم، يشوفوا المغرب، شوفوا اش فيه، زعما المغرب شوفوا شنو فيه، راه فيه هادشي. تقيس بلادنا. وانا تنهضر على هذه المسالة اللي خطيرة جدا، لان هذا السيد هذا جايب هاد الافكار، واش محرضوا شي واحد على المغرب؟ حيت la plupart تيكذبوا تيقول لك لا وهادي، ولكن هو في الداخل ديالو غيقول باغي يتفرج فيه. انا معاه في هذاك الفيلم اللي دار وباغي نتفرج فيه، وما كرهتش يخرج دغيا باش نمشي نتفرج فيه، حيت داكشي كاين. حنا مشينا بعيد دابا، انا كنهضر معاك ما تدخلش لي الاسلام، الفيلم بوحدو. اختي نهضر لك، حنا بلاد، حنا مسلمين الحمد لله. بالنسبة للفيلم انا شفت فيه شي لقطات، mais حنا خصنا نهزوا بهاد البلاد. علاش؟ الدعاره كاينه في المغرب، الفساد كاين في المغرب، عندنا هادشي راه كاين ولكن مخبي، حنا ما خصناش نبينوه، هذا باغي يبينو. لا شي كون كان هذاك مغربي قح ما غاديش يدير، ما يبينش الصورة ديال البلاد ديالنا بهذاك المستوى. هو الصراحة كاين واحد الطرق اللي قد يوصلوا لنا الواقع 100% بلا ما يكون فيه خسارة الهضرة. كانوا داروا واحد بزاف ديال المظاهرات انه ما يتعرضش في المغرب، وصراحة الا كان كاع بحال اذا ما عرضوه في السينمات، راه انسان راه ملي كيمشي السينما راه تيخلص باش يدخل، يعني اللي ما بغاش شي حاجة ما يمشي ليهاش. ملي ولينا كنشوفوا هذا الشيء، ملي الراي العام ولا كيشوف هذا الشيء، راه بزاف على بزاف.